أيما تدعوا فله الأسماء وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي
بسم اسم ربك والذي أخرج المرعى فجعله ما شاء الله. اللهم زد فزد. سنقرأ والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك تنسى إلا ما شاء ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. اللهم زد فزد. أحسن يا شيخ. والقمر إذا والشمس وضحاها والقمر إذا طلاها والنهار إذا أحسن يا شيخ. والليل إذا يغشى
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها